انا نشوفو درس جديد اللي هو الميز اون فورم كونديسيونيل. لا ميز اون فورم كونديسيونيل سيتادير كندير عندنا واحد الميز اون فورم سا ديبون واحد الكونديسيون. دونك عندنا الطابلو اللي نخدمو به هو هذا تام ديالنا. عندنا لي كيسيون، دونك غنحاولو نجاوبو على هاد لي كيسيون عن طريق لا ميز اون فورم كونديسيونيل. نبداو على بركة الله. كنلاحظوا هنا عندنا كومبيان دي سالاريي سيرفيس برودكسيون، يعني شحال من سالاريي عندنا وفي سيرفيس برودكسيون. اذا كنجيو لهنا دونك في الاول كيكون هاد الشيء هذا كيكون ما فيش هاد لي فلاش بحال هكا. كنجيو وكنكليكيو على فيلتر تري فيلتر نديرو كوم سا فيلتر. دونك لي سالاريي اللي هو السيرفيس برودكسيون كله. اذا نديسيليكسيوني كلشي وغنسيليكسيوني غير برودكسيون. اوكي دونك لتحت راه كيعطينا نومبر ديال لي زونجسترومون. كنلاحظوا هنا باننا عندنا كنلاحظوا بانه عندنا هنا 50 انغوجسترومون. اذا عندنا 50 واحد هنا. دونك نكملوا لي زيكزارسيس. كومبيان دي سالاريي بورت ان نوم دو بوسي. دونك نحيدو الفلتر بعدا من هنا، افاسي الفلتر باش ما ياثرناش على الخدمه الجايه. دونك خصنا هنا لي نون فلتر تكستويال غيكون، حيت كاين هنا لي تكست مكتوبين. دونك فلتر تكستويال ايكال ا قلنا يكون بوسي اونطري. دونك كاين جوج ديال لي زونجسترومون اي اون كومونس. Combien de salariés des mademoiselles وعندهم salaire supérieur 3000. نحيد افاسيو بعدا الفلتر هنا بحال دائما. يكونوا دي مادموزيل يعني هنا يكونوا دي فام. يكونوا هنا نو دابور خصهم يكونوا دي فام وعاد يكونوا دي مادموزيل. دونك عندنا مادموزيل هو رقم 3 سيليكسيوني 3 والصالير يكون supérieur. donc filtre numérique supérieur à 3000. donc عندنا ثلاثة ديال الصالير. donc عندنا هنا 3. نكملو combien des salariés salaire inférieur 1900 et service production. اولا خصنا نحيدو هاد لي فيلتر اللي درناهم هنا، افاسي باش كنخدمو الكاستيون الجايه. دونك يكونوا الصالير يكون اكبر من 1900 سوبيريور ا اي سيرفيس برودكسيون. دونك عندنا 6 ديال لي زونجسترومون هنا. Combien de salariés des femmes à Paris اللي هما دي salariés اللي هما femmes يكونوا à Paris. donc نسيليكسيونيو ville اللي هي تكون Paris يكون هنا دي فام. دونك عندنا جوج 2. اذا كتسمى الفيديو السابق كملوا. قلنا هنا فام ا باري كنا لقينا جوج. combien de salariés hommes le nom contient la lettre N. يكونوا دي زوم. نحيدو بعدا هاد الفلتر هنا. يكونوا دي زوم ويكون فيهم لو نو يكون لا لتر ان. contient ان. دونك بقى لنا هنا 18 enregistrement.
Donc combien de salariés? Salaire supérieur au moyen des salariés. Donc هنا كنرجعوا الجدول افاسيو هاد الفيلتر افاسيو هاد الفيلتر. دونك الصالير هنا عندنا واحد الامكانيه نشوفوا au dessus et au dessus. دونك نديرو au dessus. دونك هادو اللي هما تحت من المويان، ولكن اذا درنا دونك هادو هما اللي كبر من المويان ديال لي صالير. دونك عندنا 25 اونغيسترمون، 25 اونغيسترمون. Combien de salariés hommes? Salaire entre 1900 et 3000. Donc on filtre, on supprime le filtre.